هلو رامي. ها نورة. شنو رايك نحكي متابعينا اليوم الواحد شقد يقدر يبني عضلات خلال حياته؟ يلا، طبعا هاي الارقام اللي راح نشارككم بيها هي ارقام طبيعيه، اشخاص يتدربون طبيعي. 99% من الاشخاص تقريبا، فاكيد راح يكون اكو واحد او اثنين راح ممكن يزيد عضل اكثر او اقل من هاي الارقام. فخلينا نبلش. اول سنة بالنسبة للرجال بين 3.5 الى 6 كيلو عضل، والسنة الثانية بين 2.5 الى 3.5 كيلو عضل. وبالنسبة للبنات تقريبا نص هذا الرقم. فاذا تلاحظون، اول 4 الى 5 سنين رياجيل راح يزيدون 14 الى 15 كيلو. وبالنسبة للبنات 7 كيلوات. ومثل ما تشوفون هسه بهاي الصورة، كل ما تكثر عدد السنوات كل ما تصير بناء العضل أصعب، وهذا الشيء جدا طبيعي. بس اذا لاحظتوا انتم مثلا تزيدون اكثر من 6 كيلو خلال السنة الاولى، معظم الاحيان هذا الوزن الزايد راح يكون بشوية دهون، لانه عادي الواحد يزيد عضل ودهون وهمينه شوية مي. هاي الارقام اللي جبنا لكم اياها ترى هي بناء عن دراسات، بناء عن خبرتنا احنا الشخصية بالجيم وخبرتنا انه نشتغل ويا هواية clients.